طب لو عرف مصيري انا هيكون ايه؟ صعب انك تلعب مع حاجة انت مش عارف قيمتها، والاصعب انك عارف كويس اوي ان دي اذية ليك. انا ايه كان خلاني اخد الحاجات دي؟ كانت ايدي تتقطع قبل ما تتمد عليها. كارثة اتحطيت فيها، والسبب الاساسي هو فضولي. راحتك الحقيقية يا خلفاوي في رجوع الأمانة، لأن الأمانة لو ما رجعت الليلة روحك وحياتك هتكون مكانها. وخلي بالك لأنه قريب منك جدا. عزيزي النباش، مسا عليك في عيلتنا العظيمة عيلة النباشين. والله يا عم ليك وحشة وما تأخرتش عليك اهو، بس برضه ليك وحشة بصراحة. كده الدعم المفاجئ اللي حصل على الفيديو اللي فات واللي قبله من اللايكات والكومنتات الجميلة اللي انا كنت بشوفها خلاني قلت في نفسي كده، لا يا ولا يا خلفاوي، انت لازم تقوم دلوقتي وتصور لهم فيديو. وعلى وعد من جوايا ان كل ما احس منكم انكم دايما مقدرين تعبي ومجهودي وفي نفس الوقت مبسوطين بالفيديو، هتلاقوني معاكم باذن الله كل اسبوع. المهم من الاهم دلوقتي يا صديقي اني بتبسط قوي لما بلاقيك مقدر تعبي ومجهودي وصباعك رايح ناحيه اللايك والكومنت اللي بيبقى في بدايه الفيديو ده. اصحاب الثواني الاولى من اللايكات والكومنتات في بدايه الفيديو ده بيخطف قلبي بشكل ولا نباش منك ليه ما اقولكش. طب خلصنا من قصه انك نزلت دلوقتي عملت اللايك والكومنت بتاعك. انا متاكد دلوقتي انك يا اما دخلت اوضتك وبتقفل بابك علشان تركز معايا، يا اما انت دلوقتي بالفعل في اوضتك وصباعك رايح ناحيه النور وبتقفل نورك. ودلوقتي احب اقولك انك جاهز انك تعيش معايا كابوس انا عشته في يوم من الايام. وكل اللي انا محتاجه منك دلوقتي انك تحطلي الهاند فري في ودانك وتاخد معايا نفس طويل. يلا بينا.
عاوزك دايما فاكر يا صديقي ان الفضول زيه زي الموت، نهاية دايما واحدة ومعروفة. اللي يقولك انا عايز افهم الحاجة دي من باب المعرفة يبقى بيضحك على نفسه يا صديقي، لان دايما اللي يدور على حاجة متخصهوش يستحمل اذاها. فما تحاولش تجري ورا حاجات وتسعى فيها وانت ما تعرفش توابعها ولا الحاجات اللي هتحصل بسببها. ما هو اي بني ادم عاقل مننا هيبقى فاهم دايما ان جريه ناحية الماورائيات مش هيفيد باي حاجة، ده بالعكس الله اعلم ضررها هيوصل لحد فين. وحكمة ربك العظيمة انه دايما بيحجب عننا حاجات هو عارف انها تأذينا، حاجات ما ينفعش ندور وراها لاسباب كتير. اصل زي ما تقول كده اللي بيحبهم بيحبوه، واللي بيحاول يدور عليهم ويسعى انه يروح لهم هم اللي بيقولوا. يوم 15/9/2020 اليوم ده بالتحديد انا فاكره كويس قوي، لان ده اليوم اللي انا قررت اكون معاكم هنا فيه. بالظبط كده يا صديقي، اليوم اللي انا قررت فيه افتح فيه القناة هنا واعمل برنامج بيحكي عن قصص غريبة بس بشكل مختلف شوية. طبعا اني احاول اشتغل في البيت دي كانت حاجة شبه مستحيلة، دوشة اطفال وكلام كتير وطلبات اكتر، فما كانش قدامي اي حل غير اني اشوف شقة او استوديو حتى للشغل. وفعلا يا صديقي ما استنيتش وبدأت اسأل هنا وهناك ولحد ما لقيت شقة في مكان هادي وكويس جدا. اي نعم كان ايجارها غالي شوية بس اهي منها سكن ومنها برضو اشتغل في هدوء. ويوم 13 يا صديقي اليوم ده اللي نقلت فيه، والشقة حرفيا كانت ما شاء الله عليها ما فيهاش اي مشاكل. الناس اللي قابلتهم لحد دلوقتي ناس كويسة ومحترمين جدا. وتعدى ايام يا صديقي وانا بحضر للبرنامج اللي المفروض هيتعرض خلال ايام. وفي يوم 2 وبالتحديد كانت الساعة 8:30 بالليل وانا قاعد بكتب حلقة وبجمع المصادر بتاعتها، فجأة النور قطع. طلع مني كده تلقائيا يا دي النيلة، هو احنا لحقنا؟ بس يا رب يعني ما يكونش عندنا بس. طلعت وقتها البلكونة اتأكد ولقيت ان الشارع كله مفهوش اي نور. الفكرة كلها كمل الكتابة ازاي والموبايل بتاعها هيفصل وكشافات التصوير بتشتغل بالكهرباء. قطع تفكيري وقتها صوت خبط الباب. فتحت ولقيت شاب قدامي يطلع بتاع 30 سنة كده ماسك كشاف ومنوره قدامي. كان مبتسم وملامحه مريحة وبشوش بشكل. اول ما شافني رمى السلام وقال لي انا داود اللي ساكن في الشقة اللي جنبك دي. رديته وقلت له اهلا بك يا استاذ داود، تحت امرك، في حاجه ولا ايه؟ رد وقال لي لا مفيش اي حاجه، ربنا ما يجيب وحش ابدا، انا بس لقيت عندي كشاف زياده قلت اديه لحد من جيراني لانه ما اظنش يعني هيكون عامل حسابه اللحظه زي دي، اصل النور ما بيقطعش كتير هنا. اتفضل الكشاف مشحون اهو زي الفل. اخدت منه الكشاف ونورته وشكرته ورجعت اكتب في الحلقه لحد ما النهار طلع عليا وانا بختم في الحلقه. بس برضه النور لسه ما كانش جه. الساعه وصلت 8:30 الصبح وخلاص النور كان شق كل جزء في الشقة. وهنا قررت اروح ارجع الكشاف اللي خلص شحنه لداود، لان خلاص الشمس كانت نورت البيت كله واكيد الكهرباء يعني هترجع قبل ما الليل يحل تاني. طلعت من باب شقتي وبخبط عليه، ما كانش فيه رد، لان في وقتها سمعت صوت خطوات الجزمة بتاعته على السلم وهو شايل في ايده كام كيس. سلمت عليه في وقتها واديته الكشاف. رد وقال لي لا بقى ده انت هتيجي تفطر معايا يا استاذ، انا صحيح ما تعرفتش باسمك. رديته وقلت له خلفاوي يا استاذ داود وتسلم بالهنا والشفا. رد وقال لي والله ما ينفع، ده انا لسه جايب الفطار والطعمية مولعة اهي، اتفضل بس معايا. بيني ما بينك كده يا صديقي انا اتطفست جامد والطعمية اغرتني ودخلت يعني بعد الحاح شديد منه. دخلت شقته اللي كانت ما شاء الله عليها آيات متعلقة على كل الحيطان، ولفت نظري مصاحف كتير وكتب تفسير قرآن وأحاديث وكمان قارئة وهدوء موضحين جدا إنه شيخ وقريب من ربنا فعلا. فطرنا وحكالي إنه عايش لوحده بعد ما ساب بلده عشان يشتغل هنا، وإن بيجيله دايما شباب وأطفال صغيرة يحفظهم قرآن ويفقههم زيه كده بالظبط. وسألني بعدها انت بقى ايه اللي جايبك هنا؟ ردته وحكيت له على البرنامج والقناة والموضوع كله، وحرفيا القعدة معاك كانت مريحة وغريبة بشكل كبير جدا. جايز علشان قربه من ربنا فعلا
اذا احب الله عبدا احبب اليه خلقه. عايز اقول لكم ان في فترة قصيرة جدا بين اصحاب واكتر من اخوات، ولكن بالرغم من الصحوبية والاخوية دي كلها الا ان داود ما كانش بيحب يحكي اي حاجة عن ماضيه. بس طبيعي جدا يمكن حصلت له مشاكل زمان مش عايز يحكيها. ما هو زي ما احنا لينا اسرار هو برضه ليه اسرار، ودي حاجة نحترمها جدا وما كانتش بالنسبة لي حاجة غريبة. الحقيقة داود كان كل يوم وهو جايب الفطار كان يعدي عليا عشان نفطر سوا، بس النهاردة الموضوع كان مختلف. الباب خبط كالعادة فقلت بعلو صوتي جرى يا عم داود، ده انا قلت انك مش جاي. فقمت فتحت الباب بس ما كانش داود، كانت جارتنا ام مؤمن اللي في الدور الرابع فوقينا بتعيط وصوتها رايح وهي بتترجاني وبتقول الحقني يا ابني والنبي، مؤمن بيتشنج وبيطلع اصوات غريبه وانا مش عارفه اعمل ايه ولا حتى عارفه افوقه. طلعت معاها السلم ومؤمن كان بيتشنج فعلا، وكان واضح كمان انها حاولت تشيله اكتر من مره علشان توديه مستشفى او تعمل اي حاجه بس ما قدرتش. جريت عليه انا كمان وبحاول افوق فيه لاكتر من 5 دقايق بس ما كانش فيه اي فايده. اللي كنت مستغربه ان في كل محاوله احاول افوق الواد فيها امه كانت بتزقني وبتاخده في حضنها، والاغرب من كده ان مفيش اي حد من السكان طلع مع صويت الست دي. قطع تفكيري وصويت الست وتشنجات ابنها صوت داود اللي كان جاي من ورا وبيقول سيبوه وابعدوا عني ابعدوا. نزل وقتها على رجله بكل هدوء وبعدها حط ايده على راس الطفل وبدأت شفايفه تتحرك بشكل مش مفهوم. انا بحكم اللي شفته في شقته وبحكم العشرة بتاعت الكام يوم دول استنتجت انه اكيد يعني بيقرا ايات معينه، وفي اقل من ثواني الطفل قام وبقى كويس جدا ولا كأن كان في حاجه من البدايه. ورد فعل ام مؤمن كنت بستغربه في كل دقيقه عن الدقيقه اللي قبلها، لان امه كانت بترمي نظرات غريبه على داود وترجع ترمي نظرات عليا انا كمان بشكل اغرب. دي ما شكرتناش حتى، واخدت ابنها وجريت بيه على الشقه وقفلت الباب. كانت اول كلمه تطلع مني وانا متضايق ده ايه البجاحه دي يا اخي، لا اله الا الله. داود وقتها حط ايده على كتفي وقال لي ما تاخدش في بالك انت يا خلفاوي، تلاقيها بس خايفه على ابنها فمش عارفه تعمل ايه. رديت عليه بهزار وانا بقول له بس ايه يا عم الحلاوه دي، ده انت لحقت الواد في ساعتها يا شيخ داود ولا اقول لك يا مداح؟ رد والابتسامه على وشه وقال لي عاوز تقول شيخ عاوز تقول مداح قول اللي تقوله، المهم ننزل ناكل. اخدنا بعضنا ونزلنا فطرنا والقعده ما خلتش من الضحك والهزار لحد ما سالته كده واحنا قاعدين صحيح يا داود انت قريت ايه على الواد خلى الواد يقوم يتنطط كده في اقل من دقيقه؟ حسيت انه اتوتر سيكا وقام قايل لي مش فارقه يا عم خلفاوي، مش المهم ان الواد بقى كويس هو ده المطلوب. رديت عليه وقلت له ما تقول يا عم ولا دي حاجه سر يعني ولا ايه بالظبط؟ اتضايق شويه ولقيته بيقول لي هكون قريت ايه؟ قرآن يا خلفاوي. قريت عليه المعوذتين وسوره الاعراف ويونس علشان المس اللي عنده. رديت عليه وانا مخضوض وقلت له مس هو ملبوس؟ قال لي يا ابني ده كان مس عابر يعني مش صعب، وعارف انك حشري وهتسأل ايه هو المس العابر ده فانا هوفر عليك السؤال يا سيدي. المس العابر ده معناه ان الجن كان معدي كده وقال يمس على مؤمن بس لا هو متحضر ولا متصلى. الكلام اخدنا بعدها لحد قرب المغرب كده فصلينا سوا وكل واحد روح على بيته. عدى اسبوع يا صديقي ومفيش اي حاجة غريبة حصلت على المعتاد يعني بتاع كل يوم، شغل وبعد الشغل قاعدة مع داود. ونسيت موضوع المس ده تماما، ما انا برضو جاي اشتغل مش جاي اركز في ابن الجيران الملبوس ده. بمجرد ما دخلت شقتي وخلصت شغلي ودخلت انام حصلت كارثة هزت العمارة كلها. الساعة 2 بعد نص الليل صحيت مفزوع على صوت خبط على الباب بشكل مريب. جريت على بره وسامع دوشة عالية جدا في العمارة، كان قلبي بيدق وقتها اسرع من عقارب الساعة. خرجت اشوف في ايه، لقيت ناس اول مرة اشوفها في العمارة بيجروا ونازلين لتحت، وفي اللي فاتحين شققهم وبيلموا اللي يقدروا عليه، ومنظر في منتهى الرعب. وفي لحظة كده فقت فيها من توهان عقلي اللي كنت فيه وبرمي عيني على السلم لفوق وتحت. لمحت شقة في الدور اللي تحت على طول، شقة مكتوب عليها المحامي صبري العزازي. النار ماسكة في شقته وبتاكل في كل شبر فيها. ما ترددتش لحظة ان ارجع واخبط على داود عشان اخده وانزل، بس بخبط على الباب مفيش حد بيرد، ومع كل خبطة بخبطها النار بتزيد بشكل يشيك. فضلت اخبط بسرعة ومفيش منه رد، بس دي مش عادته. يا نهار اسود
لا يكون اتخنق من الدخان اللي ملا العماره. السكان عمالين بيجروا وانا بحاول اكسر في الباب وبزعق وبنده عليهم، يا جماعه في حد جوه هيتخنق وهيموت. محدش بيساعدني ليه؟ محدش رد عليا وكأن مفيش حد شايفني. بحافر ان افتح الشقة بأي طريقة لحد ما العمارة فضيت تماما، وفجأة فتح داود الباب. ملحقش وقتها يطلع حرف من بقه لان سحبته من ايده ونزلنا جري لتحت. بس اول ما وصلنا للدور اللي تحت وبالتحديد قدام الشقة اللي مولعة، داود وقف ومرضيش يتحرك وكأنه اتخشب في الارض. ناديت بزعيق وانا بقول له يلا يا داود مفيش وقت، العمارة بتولع. داود واقف وباصص ناحية الشقة وعيونه مبرقة للنار وهو بيقول لي انزل انت يا خلفاوي وانا هحل الموضوع ده. رديته وقلت له تحل ايه وتنيل ايه؟ مش وقت هزار ده يا داود، يلا بينا ننزل. بدون مقدمات بدأ يتحرك ناحية الشقة وكأنه داخل ياخد طاره من حد. قرب من الباب ومسك أكرة الباب اللي كان لونها اتغير من شدة الحرارة وفتح الباب ودخل الشقة بعدها ورزع الباب وراه. جريت على الباب وحرفيا برزع بايدي ورجلي بس مفيش رد. كل اللي كنت سامعه همسات وكلام غريب. بدأت ادخ في الوقت ده ونفسي بيضيق. قعدت على الارض وانا بنادى على داود والدنيا بتضلم في عيني، واخر حاجة سمعتها كانت صوت داود جوه وهو بيزعق بكلام مش مفهوم قبل ما الخنقة تبدأ تزيد واغمى عليا. عيني كانت بتفتح واحدة واحدة على أصوات ناس كتيرة حواليا. بالظبط كده يا صديقي، أنا في الشارع تحت وواضح كده إن الحريقة اتطفت. بس السؤال بقى مين خرجني؟ ويا نهار اسود، داود فين؟ بدأت أقوم وأسأل عنه كل اللي حواليا، بس مين هيرد يعني في المصيبة دي؟ دي شقق كتير لاطت من النار وزمانها بقت فحم. وفي وسط الزحمة دي كلها شفت داود جاي وعلى وشه نفس الابتسامة. ساعتها بصراحة الابتسامة دي كانت مستفزة جدا بالنسبة لي، فزعقت فيه وقلت له انت مجنون يا عم، كنت هتموتنا. رد بكل برود وقام قايل لي ما انا قلت لك انزل انت وانا هحل الموضوع وانت اللي ما سمعتش كلامي. رديت عليه وقلت كلام ايه وبتاع ايه؟ انت كنت عايز ننزل واسيبك في شقة بتولع يا داود؟ رد عليا وقال لي يا عم ما انا زي الفل اهو واحمد ربك يا خلفاوي، اديني لحقتك لا وطفيت الحريق كمان. كان بيتكلم برضه بنفس الابتسامة ولا كأن في اي حاجة حصلت. المهم يا صديقي الناس بدأت في وقتها تتفرق، اللي طلع على شقته واللي كان طالع واخد القرار انه خلاص هيلم حاجته ويمشي من العمارة. انا كنت من الناس اللي طلعوا وما شغلوش بالهم باي حاجة حصلت، طالما شقتي سليمة همشي ليه يعني؟ بس المرة دي اول ما طلعت بالي كان مشغول قوي باللي حصل. المرة دي معرفتش انفض ولا انسى ابدا اللي عمله داود، ازاي طفى الحريقة وايه برضو الكلام اللي كان بيقوله جوه. انا متأكد يا جدعان ان سمعته بيتكلم جوه الشقة. 3 ايام عدوا يا صديقي ما شفتش فيهم داود ولا مرة. المشكلة انه كان مختفي من ساعة الحريقة، حتى لما كنت بروح له لمجرد ان اسأل عنه مرة كان يقول لي تعبان ومرة تانية ما يردش خالص، رغم ان كنت سامع صوته جوه. بس قلت اهو يمكن برضه مخنوق من حاجة، فقلت كده اسيبه كام يوم يهدى وبعد كده بروح اقعد معاه وافهم ماله. وفعلا سبته يومين وكان لا سلام ولا كلام. خلال اليومين دول اخدت بالي ان في ناس كتيرة بتزور داود، ناس مش ساكنين معانا في العمارة واول مرة اشوفه. بس بصراحة يعني ما اديتش للموضوع اي اهتمام، هو حر برضه يعمل اللي هو عايزه. فعدى يا صديقي 9 ايام على الحريقة، وفي اليوم العاشر لقيت الباب بيخبط. فتحت وقتها واتصدمت من منظر داود اللي كان واقف قدامي. ما كنتش فاهم ده داود صاحبي البشوش بتاع ربنا ولا ده حد تاني شبهه ولا ايه بالظبط. داود اللي انا اعرفه بشوش جدا والضحكه ما بتفرقش وشه، ده حتى وشه تحسه انه منور دايما بسبب قربه من ربنا. لكن اللي واقف قدامي دلوقتي ده شخص تاني خالص، وشه كان عليه غضب ربنا ومتعصب كده، وكمان كانت فيه ريحه وحشه وكان واضح قوي انها طالعه منه. وقفت شويه حلوين باصص له وبصراحه كنت مستغربه جدا، ولما لقيته ما اتكلمش فاتكلمت انا وقتها وقلت له يا عم داود لا بتسال ولا بترد عليا حتى، هو انا مزعلك في حاجه ولا ايه؟ ما اداش لكلامي اي اهتمام، ولقيته زق شنطه سفر كبيره كده كانت واقفه جنبه وقال لي خلي دي عندك. ولما بصيت للشنطه وقلت له ايه يا داود انت مسافر ولا ايه؟ قال لي لا الشنطه فيها اذكار ومصاحف واحاديث ما ينفعش يفضلوا في شقتي، هيتبهدلوا وانا بنظف اثار الدخان والحريق اللي مال الشقه عندي. ولسه بقول له طب انت محتاج مساعدتي في حاجه، لقيته مره واحده قلب وشه واداني ظهره
ودخل شقته على طول. وبعد الحركة دي بيت على يقين تام ان داود فيه مشكلة وان الوضع ما يطمنش. فبصراحة بدأت اخد بالي من تحركاته واركز معاه شوية. اكتشفت ان في ناس كتيرة بتجيله اكتر بكتير من اللي كنت اتخيله، مش اقل من 10 زيارات في اليوم حرفيا. ولحد ما في يوم سمعت صوت خبط على شقة داود جنبي. اخدني الفضول بصراحة ابص من العين السحرية واشوف مين. لقيت وقتها الست كبيرة في السن ومعاها بناتها. فتحت الباب قبل ما يرنوا الجرس وسألتهم لو سمحتوا انتوا كنتم محتاجين داود في ايه. ولسه الست هترد قطعها صوت داود جنبي وهو بيقول لها اتفضلي يا ست. ولقيته قفل الباب في وشي بمنتهى البجاح. بس ثواني يا جدعان، هو فتح الباب امتى اصلا وليه بيعاملني المعامله دي برضه؟ قفلت بابي ورجعت قعدت والحيره هتموتني و100 سؤال بيدور في دماغي مش لاقي لهم اي اجابه. الليله دي دخلت انام فيها بدري ويا ريتني ما نمت. الليله دي تحديدا حلمت باكتر من كابوس يقلقوا اتخانها قلب ميت، بس فيها كابوس واحد قمت من النوم فاكره بكل تفاصيله. الحلم ده كان عبارة عن ان قاعد مع داود وبنتكلم وبنضحك كالعادة، فجأة بيتحول قدام عيني لداود اللي شفته اخر مرة، نفس التكشيرة وتبرية عينه، حتى طريقة كلامه الغريبة. بس هو في الحقيقة ما اتكلمش. هو وقتها اتكلم وقال جملة واحدة بس، جملة اتقالت بصوت شيطاني خلتني اقوم مفزوع ومش عارف اتلم على اعصابي. فضولك هيموتك يا خلفاوي، ابعد عني. قالها وضحك ضحكة. بعدها لو قلتلك يا صديقي ان الموت اهون منها هبقى حرفيا مش ببالغ. صحيت مفزوع وانا فاكر كل تفصيلة في الحلم زي ما قلتلك، زي السلسلة اللي كان لابسها ولفتت نظري جدا وقتها. لكن رجعت وقلت انا مش هخوف نفسي، ما الحلم واضح وضوح الشمس اهو. انا نايم بفكر في الحاجات الغريبة اللي ظهرت على داود في الفترة الاخيرة، فاكيد يعني حلمت بالهبل ده عشان خاطر كده. حاولت ان اعدي الموضوع واتناسى بان اشغل نفسي في اي حاجة، زي ان قمت في وقتها وشغلت التلفزيون يمكن الموضوع ده يعدي وانساه فعلا. ما عداش وقت كتير على قعدتي قدام التلفزيون ولحد ما لقيت الباب بيخبط. خبطات كانت بطيئة جدا على باب الشقة بره. بس ايه ده؟ مين ده اللي هيكون جاي لي الساعة 3 بالليل ده كمان؟ قمت وفتحت الباب يا صديقي، بس ما كانش فيه حد. ومعرفش بصراحة كان بيتهيألي ولا لا، بس مش هكدب عليك انا كنت بحاول ادور على اي تفسير علشان ما اخافش. فرجعت وانا بضرب كف على كف وقعدت قدام التلفزيون وكملت تأليف في القنوات. وفي لحظة ما ماسك الريموت وبغير وبقلب في القنوات، مرة واحدة الشاشة وقفت على قناة والريموت مش راضي يغير. مسكت الريموت وخبطته اكتر من مرة، خبطة في التانية في التالتة سمعت صوت دوشة جاية من ناحية التلفزيون. بصيت على الشاشة لقيت القناة مطلعة تشويش وصوت غريب جدا. فاتحركت وقتها عشان اشيل الفيشة لان الواحد بصراحة ما كانش ناقص صداع. بس لما شلت الفيشة ويادوب قلبت ظهري للشاشة كان لسه صوت التشويش طالع زي ما هو. بس ازاي؟ ده انا شايل الفيشه بايدي. رجعت بسرعه تاني ابص على التلفزيون وكانت الشاشه فعلا شغاله زي ما هي. وبدا التشويش وقتها يهدى وظهر لي منها حد انا عارفه كويس قوي، حد لسه ظاهر لي في الكابوس بتاع امبارح. حاولت وقتها اني اتحرك لاكتر من مره، بس حسيت وقتها ان في حاجه ربطاني عن الحركه، حاجه بتعصر في جسمي حرفيا، مش رجليا بس يا نباشين، لا ده كان جسمي كله. يا دوبك كانت عينيا بس هي اللي بتاخد الحركة يمين وشمال. الحاجة دي فضلت ربطاني قدام صورة داود لأكتر من دقيقة. وفي لحظة بدأ صوت تشويش التلفزيون يبقى أعلى، وصوت خبط الباب وقتها بدأ يرجع تاني بشكل أسرع وأجمد. أعصابي كانت بتنهار حرفيا. فقمت صرخت وقلت مين هناك وعايز ايه؟ وفي نفس اللحظة الهوا بقى تقيل جدا في الصالة وكأنها رياح، وظهرت وقتها ريحة مقرفة حرفيا في كل شبر في المكان. وفجأة النور قطع ورجع في جزء ما يتعداش الثانية. بس النور لما رجع يا نباشين رجع معاه شيء في منتهى الرعب. ظلين واقفين في زاوية الصالة وبيتحركوا ناحيتي ببطء، ولما قربوا ووضحت ملامحهم كانت ملامح اقل وصف يقال عنها انها مواصفات شيطانية. وصلوا عندي
وكان بيني ما بينهم اقل من متر. حاولت يا صديقي اقرا اي قرآن حافظه، بس دماغي ما كانتش مجمعه وقتها اي آية، ولما ربنا الهمني وقتها بالمعوذتين حسيت اني فقدت النطق. وفجأة يا صديقي سمعت همسات شيطانية خلتني وقعت على الارض والدنيا ضلمت حواليا. فضولك هيموتك يا خلفاوي، ابعد عني.